طبعاً الحين جاني ميك اب بوكس من متجر بيوتي ميلانو، مو أول مرة أعلن لهم صراحة، قد جربت منتجاتهم قبل كذا وصراحة مرة حبيت، وللحين قاعد أستخدم الميك اب من عندهم، وبوريكم الأشياء اللي قاعد أستخدمها، بعدين راح أوريكم الأشياء اللي وصلني. أوكي، زي ما قلت لكم قد جربت منتجاتهم قبل كذا زي الكونسيلر والكونتور، الميك أوفر والفرش للفاونديشن، وش كمان؟ قلم حواجب دائما استخدمه مرة حلو. وش كمان؟ طبعا احلى احلى شيء في بيوتي ميلانو انه كل منتجاتهم اصلية وعندهم توصيل سريع. وايش كمان؟ اي شادو باليت الميك اوفر. خلينا نشوف ايش وصلني. الله، جي جون آي باتش مرة حلو. وش كمان؟ الفيتامين سي سيروم دايما استخدمه في الليل والصباح بعد. وش كمان؟ الكونسيلر اللي وريتكم قبل شوي، الكونسيلر اللي والكونتور. وش كمان؟ ارواج هذه. ايش دي؟ تنت اعتقد، ايوه واتر تنت، كيوت. ما عمري جربت تنتر في حياتي، يعني خليني أجرب. وروج أعتقد، أي روج. وش كمان؟ الفرش، فرشة للفاونديشن أو كونتور تقريبا. وش هذي؟ خليني أفتحهم كلهم وبوريكم يا جماعة. والله بصيح، شوف الألوان، شوف الجليتر. أنا من النوع اللي مرة أحب جليتر. شلت الفلتر عشان يكون أوضح، شوفوا كيف الألوان. والبلاشر بعد، هذول الاثنين فيهم كذا لميع جليتر، وهذول العادي. أخيرا جاني ذول الأرواج، من زمان أدور عليهم، يعني صراحة شفت ناس كثير يستخدموها وطلع حلو، فمرة متحمسة. الألوان نود. الريحة طبعاً ذا غسول، كلينسينج واش عشان تشيلوا الميك اب، بلافندر. أنا أعشق شيء اسمه لافندر صراحة. الريحة مو بس يجنن، أميزينج، أستونيشينج، واو. عرفتوا؟ شموا. ودي أخليكم تشموا يا جماعة، والله مرة مرة حلو، وأقل سعر بالمملكة. طبعاً أنا قاعدة أفكر أسوي ميك اب توتوريال مع منتجاتهم وزي كذا عشان أوريكم إنه قد إيش مرة حلو. عرفتوا؟ بس والله كمان يعني طفشانة، ما عندي شيء أسويه. بس إذا سويت ميك اب بقعد بالبيت، لأني ماني طالعة أي مكان اليوم، فحرام أسوي ميك اب بعدين أمسحها في نفس الوقت يعني، فما أدري. Pay for the day or pay for the night. You love my wife, she wanna kill. So fuck all night. I wanna fuck when I die. Give me head on night. الريحة فراولة مرة حلو. 5K on a dinner. Bring 300 to the dinner. I did some wrong. I know how to fight. Tell you once, I'll tell you twice. I'm real as crazy, like a thief in the night. مرة حلو يا جماعة، بس كأنه أحد أداني كف. دقيقة، أنا كفرت صراحة.